عسلامة الناس الكل. جوست فوالا mon micro مريقل. مليح. دونك عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في الحلقة التكوينية هذية على Dissemination. Let's share our project activities. دونك الحلقة هذه تأمنها لكم زميلتي هيفا مججوب وأنا إيمان طقطق. احنا سفراء التوأمة الرقمية. الحلقة التكوينية هذه تحت إشراف فريق العمل المتابعة والدعم للتوأمة الرقمية بالمركز الوطني للتكنولوجيات في التربية بالتنسيق مع سفراء التوأمة الرقمية. الحلقة التكوينية هذه كما قلت لكم باش تكون على الديسيمينيشن، معناتها كيفاش ترتاجي لي زاكتيفيتي نتاعك في البروجي توينينغ اوت اوف ذا بوكس، يعني خارج معناتها جدران القسم، كيفاش معناتها توري خدمتك للعالم الخارجي. هي خطوة مهمة برشا في نجاح مشروع التوأمة الرقمية. وعن طريق الحلقة هذه باش نكتشفوا أنشطة لبعض مشاريع منخرطي توأمة رقمية مع زملائنا اللي هما ضيوف الحلقة، مدام هند كمون من صفاقس ومدام مريم برهومي جو بونس من تونس. بعد مريم ما صحح لي كاني غلطة. به دونك نتعداو للديابوزيتيف اللي بعده. إيمان تسمع فيا؟ نستناو شوية إيمان، خاطر نرى اللي مازال ما التحقوش بنا زملائنا. انا جي انregistré لا سيسيون. باهي اوكي نستناو مسالش. باهي نرجع دريجة كيكا. باهي اوكي.
Ok, je vais repartager mon écran. به احنا حبينا نستنيو شوية حتى يزيدوا ياخدوا أكثر معنا لي زيتوينور. دونك باش نعاود اللي قلته ساعة. دونك مرحبا بكم الناس الكل. هذه حلقة تكوينية في حول Let's share our project activities dissemination. نتأمنها لكم الحلقة هذه زميلتي هيفا مجدوب وأنا إيمان طقطق. احنا سفراء التوأمة الرقمية. الحلقات هذوما هما تحت إشراف فريق المتابعة والدعم للتوأمة الرقمية تحت إشراف المركز الوطني لتكنولوجيات في التربية. والحلقة هذه باش نكتشفوا فيها هي خطوة مهمة في نجاح مشروع الإتوينيك، وباش نكتشفوا فيها بعض أمثلة لدي بروجي وكيفاش أنهم يحاولوا معناتها يبارتاجيو لي زاكتيفيتي دي بروجي البروجي إتوينيك نتاعهم. هذا تري امبورطون في اللابيل دو كاليتي وفي النجاح المشروع إتوينيك. واحنا باش نكتشفوا بعض لي زاكتيفيتي عن طريق زملائنا اللي هما ضيوف الحلقة هذه، هند كمون من صفاقس ومريم برهومي من تونس. Alors juste نعطيكم لمحة صغيرة على les éléments clés de la dissémination. معناتها شنو ما أهم الأسباب وزاد les stratégies ou les objectifs de la dissémination. Donc quel est le but de la dissémination باش نشوفوا عن طريق البريزونطاسيون هذه. Pourquoi معناتها on fait la dissémination des projets Etwinning, quel est le but, comment معناتها faire la dissémination, quelles sont les durabilité. Donc هذا زاد باش نكتشفوها مع بعضنا. et باش نشوفوا des méthodes de dissémination des projets Etwinning. Voilà, donc je vais céder la parole à ma collègue Haïfa. Voilà Haïfa, donc عندك the floor is for you. اوكي، عسلامة مرة أخرى الناس الكل. إن شاء الله تكونوا بخير. باهي، جو في بروندر لو ريليف على زميلتي إيمان. كيما حكينا احنا اليوم موضوعنا هو الديسيميناسيون و بور دي نوفو زيتوينور. ممكن ديسيميناسيون تكون حاجة مش واضحة ياسر، وحتى لي زيتوينور اللي هما معناتها ما همش جدد ديما معناتها تكون هذه خطوة مهمة، وكل مرة معناتها نتعلموا حاجة أكثر في الديسيميناسيون. دونك شنو هي الديسيميناسيون؟ هي سي ان بروسيسوس qui permet de mettre les résultats d'un projet e-twinning à la disposition d'un public plus large. معناتها باختصار أنه إحنا باش ننشروا les produits نتاع البروجي نتاعنا معناتها الببليك أوسع، الأودينس أكثر، معناتها ماهوش حكر ولا يقتصر فقط على الكوميونيتي نتاعنا في القسم وإلا نو بارتنير ولا في المكتب نتاعنا. دونك سي ان ببليك بلو لارج. علاش معناتها لا ديسيميناسيون نحكيو عليها؟ على خاطرها هي اللي اسونسيال بور لادوبسيون. وقت اللي انا نعمل بروجي الهدف منه مش كان تلامذتي بركه ولكن زاد يستفادوا منه زملائي معناتها باش يحسنوا تجاربهم معناتها عن طريق لي زاكتيفيتي اللي احنا نعملوها، عن طريق الفيدباك اللي نتحصلوا عليه وكل شيء. زملائنا ينجموا يستفادوا من العمل اللي قمنا به ومعناتها سا لي انسبير. زاد كيف هي خطوة مهمة معناتها pour le succès d'un projet et pour la durabilité des produits finis à long terme. مش كان معناتها حتى لا durabilité شو معناتها؟ معناتها تخلي وقت اللي أنت تعمل صحيح المشروع نتاعك كمل وفاه، ولكن عن طريق لا dissémination تخليه ديما موجود، ديما نحكيو عليه معناتها حتى اللي في وقت ما عرفش ما تعرفش على الأنشطة نتاعك ينجم يتعرف عليهم. كيف زاده نجم تلهموا أنت بالأنشطة اللي قمت بها. إيمان on passe à la diapo suivante.
Donc, c'est quoi le but? الهدف هو sensibiliser كيما كنا نحكيو بكري معناتها faire savoir aux autres ce que vous faites معناتها comme activité باش sensibiliser, informer, éduquer la communauté, s'engager, obtenir des commentaires ou un feedback de la communauté, faire la promotion de vos réalisations et résultats معناتها باش تعرّف بيهم وتنشرهم أكثر. Rendre durable, assurez-vous que les effets seront durables après le projet. معناتها ديما نحطّوا في مخنا ممكن الفكرة السائدة عندنا إنه معناتها الأنشطة متاع المشروع هي تنتهي وقت اللي يكمل المشروع نتحصلوا على label de qualité، والّا إذا كان عملنا معناتها صبينا في الconcours national والا le concours européen معناتها وقتها وما تحصلناش ولا تحصلنا c'est fini نسكروا البروجي ومعناتها ما عادش نتكلموا عليه. non معناتها la dissémination تنجم تتواصل معناتها هي le fait de rendre durable les produits finis نتاع البروجي نتاعنا كيما قلنا يا اما معناتها نحاولوا نحكيو عليهم لزملائنا معناتها في دي كونفيرونس والا في دي زيفينمون معناتها مع المفقدين نتاعنا باش يستفيدوا أكثر ما يمكن ال les par la communauté معناتها في l'éducation. إيمان نتعداو la diapo suivante. إيمان؟ d'accord. باهي. donc نتبعوا ديما فما des stratégies باش نستعملوهم وقت اللي باش نعملوا la dissémination. نحكيو على les stratégies مثلًا expliquer comment la visibilité des produits كيفاش عملت أنهم كانوا les produits نتاعك visible معناتها public الناس الكل ينجموا يأكسيديو لهم معناتها باش يشوفوا ويتعرفوا على الأنشطة نتاعك. كيف les résultats de votre projet معناتها plus معناتها le produit نتاعك est visible plus les résultats seront maximisés معناتها مش le résultat نتاع les produits نتاعك ماهوش كان باش يكون على تلامذتك، على خاطر أنت tu peux inspirer un collègue مثلًا يقري في les langues à travers une activité أنت عملتها في قسمك tu l'inspires وينجم يعاودها يعملها هو. donc là on maximise les résultats. ما عادش يشملوا كان les partenaires والا nos élèves et nos partenaires أما يتعداو لd'autres collègues. expliquer les méthodes اللي تستعملوهم pour disséminer معناتها ce que vous prévoyez de diffuser. مثلًا أنا je prévois de diffuser مثلًا une vidéo مثلًا un poster والا نشاط نتاع تلميذ والا le témoignage نتاع تلميذ. donc هنا نحكيو على un message. donc مهم ياسر أن نقولوا معناتها à qui s'adresse ce message شكون الpublic نتاعي pourquoi pour quel but علاش تحبني أنا نسمعك وقت اللي أنت باش تحكي لي الميساج نتاعك، علاش تحب l'audience تسمعك ولا الpublic هذاك يسمعك، شنو باش يستفيد، شنو باش يربح منك. donc vous insistez وقت اللي باش تعمل الفيديو نتاعك والا باش تشارك في conférence pour diffuser votre travail باش تقول للpublic علاش ils doivent faire attention à vous وقت اللي أنت تحكي ولا تقدم في البرودوي نتاعك. donc comment la méthode اللي خدمت بها et quand معناتها le timing نتاع le projet نتاعك ولا حتى نتاع الdissémination نتاعك. ساعات باش نعملوا un projet on annonce اللي إحنا نحبوا نعملوا un projet ولا باش نعملوا projet بدينا في les activités peut-être فما des collègues qui sont intéressés باش يلتحقوا بينا من الأول وفي الوسط زادا كيف نجموا معناتها مش كان في الآخر بالكل ce qu'on veut dire يعني la dissémination راهي ماهيش كان في l'étape الأخرانية نتاع الprojet راهو elle peut couvrir toutes les différentes étapes d'un projet. Donc la diapo suivante Imen. Ça va هيفا؟ Oui ça va. عندي ولا عندك إيمان خاطر j'ai perdu عندك.
داكورد. دونك هوني نحكيو حكينا بكري على لا ديورابيليتي، معناتها راهو لو بروجي نتاعنا ما يوفاش كان وقت اللي يكملوا سكرناه لو بروجي، راهو اون دوا بريفوار كيفاش انهم يقعد البروجي نتاعنا ديما نحكيو عليه وديما اكتيف حتى بعد ما يوفى لو بروسيسوس نتاع لابليكاسيون لي لابيل دو كاليتي ولا حتى للديفيرون كونكور. نجم تشارك بالبروجي نتاعك في دوتر كونكور دوتر pour recevoir d'autres prix. Donc, لهنا وقت نحكيو على durabilité, on décrit ce qui devrait arriver au produit fini du projet à sa fin et explorer comment ils peuvent être maintenus. كيفاش انت tu comptes تخليهم ديما maintenus هذوكم les projets. مثلا انت si tu prévois مثلا باش تعمل dissémination في site web de l'école، مثلا ديما تحط une mise à jour نتاع les activités اللي قاعدين يصيروا مثلا في البروجي هذاك par exemple. إيمان l'écran قعد ما نعرفش فيجي فيه داخل حاجة هكا. تسمع فيا إيمان؟ نسمع فيك. سافا توا انت ونجمو بارتاجي. سافا هكا سي بون إيمان. عاودت نحيت البارتاج. ميسالش سافا توا. استنى. D'accord, c'est bien. Donc, à l'instar de la stratégie de diffusion, كيفاش اللي يعني أنتِ كيفاش tu as planifié باش تعمل la diffusion ولا la dissémination نتاعك، les méthodes اللي هما من بعد باش نحكيو عليهم كيفاش ينجموا يكونوا. On prendra en compte les processus nécessaires à l'intégration et à l'adaptation par la communauté. يعني أنتِ لازم تكون عندك وعي كيفاش ينجموا les autres enseignants ils s'inspirent des activités نتاعك. معناتها ما تكونش أنت تخمم كان على روحك أنت وقسمك بركا. يعني tu prévois مثلا à travers cette activité. أنا comme je suis enseignante d'anglais معناتها est-ce que l'activité اللي عملتها elle est applicable معناتها à tout معناتها est-ce que les enseignants اللي يقريو anglais ولا يقريو les langues ils peuvent l'appliquer ولا لا، ils peuvent l'emprunter في les classes نتاعهم ولا لا. donc معناتها هذايا c'est un exemple كيفاش أنت تخمم في الديورابيليتي وكيفاش l'adoption تنجم تكون par la communauté. Cependant, là où la diffusion a tendance à se concentrer sur des activités visant à informer et à éduquer et à engager, la durabilité a tendance à se concentrer sur des modèles et des scénarios. معناتها أنت تقترح لهنا des plans concrets فيهم des actions précises تنجم أنت تبارتاجيهم مع la communauté باش يتعلموا منك هما كيفاش يعملوا لاكتيفيتي اللي انت عملتها. بيان سور من بعد انت ما عملتها وكل شيء باش يكون عندك سيغتينمون ان فيدباك معناتها باش تعلمت منها هيك الاكتيفيتي، عرفت شنو ما النقائص، تقول لهم مثلا راهو باش تلقاو صعوبه في تال تال مثلا نقترح عليكم انكم تحسنوا هذايا على خاطر انا ما مشيتش معايا مليح. دونك هذا هو. Ok, juste. C'est bon, Haïfa? Oui. Très bien. Donc, alors, merci Haïfa, merci beaucoup. Je vais les méthodes de dissémination. Donc, il y en a plusieurs méthodes pour disséminer ton projet e-twinning ou les activités اللي تخدم عليهم. وهوني فما حاجه très importante مش معناتها انت partenaire donc تنجمش تعمل dissémination والا c'est bon فما partenaire اخر عمل dissémination du projet donc c'est bon non انت تعمل انت donc لازم خدمتك انت dissémination نتاعك انت مش نتاع حد اخر. donc هوني ماذا بينا كل partenaire في projet يعمل الديسيميناسيون نتاعو هو نتاع لي زاكتيفيتي دو بروجي ولي زاكتيفيتي اللي خدمهم هو زاد. الوغ دونك كيفاش نعمل ديسيميناسيون دو بروجي؟ دونك حاجه بسيطه برشا اللي هي اسهل حاجه توا معناتها نجم نعملوها هي لي بوبليكاسيون سور لي ريزو سوسيو فيسبوك تويتر بوركوا با لينكد دونك انستغرام زاد علاش لا. دونك هوني ما ننساوش باش نحطوا لي هاشتاغ في كل ريزو سوسيال.
هوني زاد عنا لي جروب معناتها سيرتو في الفيسبوك عنا لي جروب اللي خاصين بالايتوينينغ تونيزي. دونك عنا لي زيتوينار واللي جروب اللي خاص بكل بول. دونك هذه زادت تري امبورطونت. وزاد حتى كي بارتاجينا الايتوينينغ تونيزي البوبليكاسيون تاعنا زاد حاجه تري امبورطونت. دونك ماذا بيكم تحضروا ان دوكيومون تحطوا فيه تعملوا دي امبريم اكران للبارتاج نتاعكم وتحطوه في الدوكيومون هكايا. ومن بعد الدوكيومون هكايا تحطوه في الباج الخاصه في التوين سبيس في البروجي نتاعك. دونك هكاكا يولي كل معناتها كل كتاب الكتروني والا كل دوكيومون فيه لي بوبليكاسيون اللي انت بارتاجيتهم من اول العام حتى الاخر العام في فيسبوك والا تويتر والا اي ريزو سوسيال. بوبليكاسيون سور فوتر شين يوتيوب. وي هوني سورتو اذا كان حطيت الفيديو بوبليك والا مثلا حطيتها نون ريبرتوريال الفيديو معناتها ما يشوفها كان اللي تعطيه اللين وانت من بعد تبارتاجي اللين في الفيسبوك. دونك هوني فما دو زونا. دونك عملت دو ديسيميناسيون في الشين يوتيوب نتاعك وديسيميناسيون في الريزو سوسيال. بارتيسيبي à certaines conférences et ateliers. من عملنا بارتيسيب ونبارتاجي لي زاكتيفيتي نتاعي اللي خدمتها في البروجي ايتوينينغ في دي كونفيرونس اون لينيا والا في دي وركشوب والا فيس تو فيس. دونك نعرف باللي زاكتيفيتي نتاعي. دونك جو بروفيت معناتها هوني بالحق فرص تجيني لازمني ان بارتي كيما مثلا فما الكونفرنس كرييتيف كلاس رومز. هذه موجوده في الايتوينينغ كل عام تصير في شهر ديسمبر. وي هونية هذه كيفاش يجيكم اللين كيفاش تعرفوها. دونك فما جروب على الفيسبوك بليتو سامحوني فما جروب على الايتوينينغ.net اسمه كرييتيف كلاس روم. دونك تدخل فيه وموليو يجيوك دي نوتيفيكاسيون معناتها ودي ميل ودي زوبورتونيتي باش تشارك في دي كونفيرونس كيما هكايا وتشهر الخدمه نتاعك اللي خدمتها حتى لو كانت في البدايه معناتها ديسيميناسيون سي من اول العام حتى لاخر العام. نشاركوا زاده في دي ايفينمون كولابوراتيف انتر لي بارتنير دو بروجي. علاش لا؟ دونك نجموا نعملوا معناتها اوبن داي حاجه معناتها خارج القسم. نجموا نشاركوا في اكتيفيتي خارج القسم سورتو كي يبداو لي بارتنير موجودين من نفس الريجيون مثلا زوز من صفاقس ولا زوز من تونس من نفس الريجيون. دونك نجموا نشاركوا في نعملوا معناتها نخمموا في ايفينمون مع بعضنا. سينون اذا كان يبداو دي بارتنير مش من نفس الريجيون دونك نخمموا في دي ايفينمون كولابوراتيف نشاركوا فيهم معناتها باش يكونوا بالطبيعه اون لينيا. وهذا يساعد دو زونا معناتها في الكولابوراسيون في البروجي ايتوينينغ نتاعك وديسيميناسيون دو بروجي. Le partage sur le site web de l'école. Donc إذا كان l'école نتاعك عندها site web donc pourquoi pas l'école تبارتاجي لك les activités نتاعك. donc هونيا مثلا كي تبارتاجي انت تنجم تعمل identification للادمينستراتور du site web معناتها du site de l'école كي تبارتاجي في الفيسبوك. دونك هكا يشوف الخدمه نتاعك ويجي يبارتاجيها لك في السيت نتاع ليكول. واذا كان ما عندكمش في ليكول نتاعك سيت دونك عندكم باج للكوليج ولا لليكول ولا معناتها ليتابليسمون سكولير نتاعك. دونك زادا كيف بوركوا با ما يبارتاجيولكش معناتها خدمتك على الباج فيسبوك دو ليتابليسمون. وكما قلت لكم معناتها هذيا وين ما تلقى بارتاج انت دونك تعمل امبريم اكران سورتو اذا كان معناتها خير من تحط اللين. دونك تنجم تعمل اللين وامبريم اكران للبارتاج نتاعك وتحطه في دوكيومون والدوكيومون هكايا تحطه في توين سبيس في الباج الخاصه من الديسيميناسيون. هذا اكزامبل. سينو ديريكتومون تحط له اللين خاطر حتى في الفيسبوك كي تبدا البوبليكاسيون بوبليك بيان سور. دونك كي تبدا باج الي بوبليك دونك الباج الناس الكل تنجم تدخل لها. اما كي يبدا جروب ماذا بيه البوبليكاسيون تكون بوبليك باش اذا كان تحط اللين يجمع اي واحد يشوف الخدمه نتاعك. هذوما اكزامبل دو ميثود نرجع لنا. هذوما اكزامبل دو ميثود بور بارتاجي معناتها الخدمه نتاعك لي زاكتيفيتي ايتوينينغ
خارج نقولوا جدران القسم، معناتها هكا يولي حتى الناس اللي ماهمش دي زيتوينار كيما لي بارون دي انسبكتور دي ديريكتور ليكيب بي اس ا بون ليكيب معناتها ان اس او ما عادش فما بي اس ا ليكيب ان اس او دونك تشوف الخدمه نتاعك وهذيا باهي برشا كخطوه للنجاح في بروجي اي توينينغ. Donc, exemple de diffusion dans des activités dans les projets e-twinning, donc participer à certaines conférences et ateliers. Donc, on y مثلا exemple en ligne séminaire des inspecteurs. Donc, في un projet اسمه Every Child is an Artist. Donc, السيمينار هذايا معناتها حضرت له هو face to face، أما أنا ما نجمتش نحضر. دونك عملوا لي فيديو كونفيرونس ووريت خدمتي لي انسبكتور في اطار ان بروجي اسمه Every Child is an Artist. هذايا en 2017 فوالا. كيف زاد البروجي Every Child is an Artist زاد اخذوه كجود براكتس اكزامبل في ارمينيا، وقع عرضه في كونفيرونس فيس تو فيس. دونك هذوما كلهم ce sont des conférences أو كتنجم تكون en ligne كما تنجم تكون معناتها على المباشر. فرصة إذا تلقى فرصة à ne pas rater. événement collaboratif entre les partenaires du projet. Donc هوني مثلا في un projet موجود فيه plusieurs partenaires من نفس الريجيون. دونك عملنا معناتها حدث ريجيونال في établissement scolaire، وكل بارتنير عرض بارتي من الخدمة اللي خدمها في المشروع والإضافة اللي عملها في المشروع هذا. كيف أنا مش باش نوري هوني دي فيديو جوست باش نحكي برا، خاطر من بعد عندنا دي زيكزامبل كونكري لل معناتها الديسيميناسيون مع زملائنا من بعد. به publication sur votre chaîne YouTube. دونك هوني معناتها تعمل معناتها انت عندك كونت جيميل، دونك عندك شين يوتيوب اوتوماتيكمون، وهوني تبارتاجي لي فيديو. بالطبيعه لي فيديو كي بداو صغيرات فيها لازمك تاخذ اكور بارونتال خاطر وجوههم باش يظهروا، سينو تنجم معناتها هوني لازم ناخذ اكور بارونتال. واذا كان انت اليوم ما تحبوش يظهر معناتها ببليك تنجم تحطوا نون ريبرتوري، وهكاك كي تبارتاجي اليوم في توين سبيس. دونك كان لي ممبر دو توين سبيس يجمو يشوفوه، من بعد تنجم تبارتاجيه في اون بوبليك مثلا في لي جروب سوسيو ولا حاجه من النوع هذا. publication sur les réseaux sociaux. دونك هذه الناس الكل قاعده تخدم بها، معناتها لا فاسون لا بلو سامبل في الديسيميناسيون. وعندنا لي هاشتاغ نتاعنا، هاشتاغ CNDE، هاشتاغ e-twinning، هاشتاغ NSO تونيزي. دونك هذوما لي 3 هاشتاغ. واذا كان انت عامل البروجي نتاعك هاشتاغ ليلو بوركوا با، دونك حاجه طياره برشا. وزاد علاش لا ما تعملش باج للبروجي نتاعك وتبارتاجي فيه، والا جروب للبروجي نتاعك يكون فيه تلامذتك وتبارتاجي فيه الخدمه تاع البروجي نتاعك. دونك هذايا معناتها اكزامبل دو ديسيميناسيون في الريزو سوسيال. تنجم تبارتاجي على المير نتاعك. وعندنا دي جروب كيما قلت لكم لي زيتوينار، والجروب نتاع اي توينينغ بول مثلا سفاكس 1 سفاكس 2 مهديه بول، معناتها كل واحد والبول نتاعو، كل واحد ينتمي لبول معين. وبالطبيعه الاي توينينغ تونيزي احنا الباج نتاعنا اي توينينغ تونيزي، دونك اللي هي تحت اشراف فريق الدعم والمتابعه للتوأمه الرقميه بالمركز الوطني للتكنولوجيات في التربيه. دونك هي اللي تبارتاجي لنا الخدمه نتاعنا في الباج هكيا. publication sur معناتها في الراديو. دونك حاجه محلاه علاش بوركوا با، معناتها اذا كان تنجم انت تشوف عملت اكتيفيتي واو وتحب تبارتاجيها تحب معناتها تحكي في الراديو، دونك علاش ما تتصلش تقول هوني كيفاش مش نستناهم حتى والله هنستناهم حتى يتصلوا بيا. نو، ما يتصلوش بيك، انت تتصل بهم. هوني انت تمشي معناتها عندك شيء بالفيسبوك. دونك احسن حاجه بالفيسبوك معناتها مثلا تعملوا ايدنتيفيكاسيون السيد اللي عنده ميسيون في الراديو وتتصل بيه وتحكي له عن الاكتيفيتي، وهوني باش يفرح برشا ومتاكده انا، وباش يستضيفك كو سو سوا باغ تليفون كو سو سوا فيس تو فيس، وتحكي وقتها على الخدمه نتاعك.
دونك هذه سورت دو ديسيميناسيون، سامحوني، ديسيميناسيون باهيه برشا. Voilà, donc l'objectif de la dissémination, c'est rendre notre projet visible. ونحبوا نشوفوا les activités نتاعنا une هذه معناتها نحبوا les activités تظهر les parents, les inspecteurs, les directeurs, ما نعرفش انا les étudiants الاخرين ال NSO. نحبوا زاده نخمموا في اللابيل دو كاليتي، الناس الكل تخمم تاخذ لابيل دو كاليتي، دونك ديسيميناسيون حاجه تري امبورطون. والدورابيليتي، دونك البروجي نتاعك يقعد ديما موجود ما يوفاش، الوغ كي ما تعملش ديسيميناسيون حد لا يسمع بيه، ما نعرفوهش معناتها البروجي هذا اذا كان انت ما توريش الخدمه نتاعك والا ما تعطيش فكره عن لمحه على الخدمه نتاعك، دونك يقعد البروجي ما نعرفوهش معناتها. دونك ماذا بينا احنا خدمنا مع تلامذتنا عام كامل تقعد خدمه ديما مذكوره وديما معناتها ان اكزامبل ناجح les autres étudiants. Donc, on est pendant le projet, le journal du projet TwinSpace peut être rendu public. Donc, on est ترجع les fondateurs. Donc, les fondateurs du projet يجمعوا بعد ما يكملوا le projet e-twinning وبعد معناتها يحطوا le projet les pages publiques. Donc, pourquoi pas. Le site web de l'école peut également être utilisé pour publier des activités. Donc, هذه معناتها حاجة très importante. نقولوا site web de l'école يعني نقولوا l'administration وعلى رأسهم السيد المدير ولا السيدة المديرة قاعدة تشجع معناتها في الخدمة متاعك. دونك هذه حاجة باهية برشا في الديسيميناسيون دو بروجي، وفي معناتها أنه البروجي في صلب الكوريكولوم ومعناتها ويفيد قاعد يفيد في التلامذة، بيسكو معناتها ليكول ولا ليتابليسمون بارتاجي لك الخدمة نتاعك في السيت، والا تنقول سيت ويب والا يجم يكون باج فيسبوك، خاطر برشا دي هوني لا بلوبار معناتها دي ايتابليسمون عندهم دي باج فيسبوك. Partager et présenter des expériences avec un public d'élèves et d'enseignants. Donc هذه زاده محلاها معناتها انا نحب نبارتاجي معناتها ونظهر خدمتي ونظهر التجربه نتاعي pour les autres élèves et les autres enseignants. دونك كوني مثلا باش نعطيكم حاجه تري سامبل، احنا نخدموا في الايتوينينغ، دونك علاش ما انا بعد ما نكمل البروجي نتاعي الكل ونجم حتى بعد ما نصب لابيل دو كاليتي، علاش ما نعملش ايتوينينغ لا معناتها نعمل لايف ايفنت، نعمل لايف ايفنت انا ومثلا وبارتنير اخر من نفس البروجي، واللايف يكون بوبليك، الناس الكل تنجم تدخلوا معناتها لي زيتوينور، نحكي على دوب كونيكت وعلى بون هوني كي نقولوا لي زيتوينور معناتها نقولوا ادوب كونيكت كلشي لي زيتوينور، اما تنجم انت تحطوا بوبليك اكثر، دونك مايكروسوفت تيمز مثلا والا اي اوتي اخر، وهوني تنجم تحكي على اكتيفيتي معينه خدمتها مع البارتنير هكايا، وتنجم حتى تشارك التلامذه معاكم وتظهروا الخدمه كولابوراتيف اللي خدمتوها في البروجي ايتوينينغ. Des outils numériques comme des vidéos et des infographies. Donc هوني نعرفوا انه dissémination معناتها apart اني نبارتاجي انا لي ليان تاع خدمتي والا ترافاي كولابوراتيف ولا حاجه، دونك هوني التوثيق مهم برشا، خاطر التوثيق يسهل في عمليه الفهم بالنسبه للاودينس. دونك خير من اللي برشا وحيد تحط له ليان ما يدخلوش، معناتها مالوغوزمون كي تحط فيديو كيفاش التلامذه قاعدين يخدموا تبدا معبره اكثر، وسيرتو كي يبدا التلميذ فيها يحكي يفسر في الاكتيفيتي اللي قاعد يخدم فيها. دونك هذه une sorte de dissémination للبروجي نتاعك. فوالا دونك فوالا دونك باش نتعداو توا جوست البارتي تيلانيه انا وهيفا. دونك عندنا اكزامبل دو بروجي اخترناهم انا وهيفا. دونك هوني مثلا لو بروجي عندي انا دو بروجي، بون اخترت جوست دو بروجي دو لاني معناتها 2018-2019. فوالا كود ريس بروجيكت اللي هو تحصل على معناتها بري ناسيونال في الايتوينينغ في تونس، وهذايا ان بروجي يخدم على الكولابوراسيون في شكل محادثات عن بعد، معناتها لا كولابوراسيون صارت في شكل محادثات عن بعد، نخدموا البرمجيات لايف معناتها اون كولابوراسيون، لي كلاس الكل يخدموا في نفس الكود او ميم طون ونبارطاجيو الخدمه نتاعنا في وقته.
هدايا وهدايا كيفاش صارت الديسيميناسيون صارت في سيمينار ملتيلاترال في الحمامات. سيمينار ملتيلاترال معناتها en collaboration مع plusieurs pays جاو plusieurs pays لتونس في سيمينار يحكي على الاي سيفتي. واختاروا الكود ريس بروجكت ال NSO كجود براكتسز كجود براكتس في لي بروجي اي توينينغ، وقمت بعرضه في السيمينار هذا. I'm in love with the green earth. أنا هوني نجم مثلا نكليكي لنا أما جوست باش نحي الصوت. لازمني نكبرها. فوالا مثلا هذايا البروجي I am in love with the green earth وقع عرضه قدام السيد الوزير في المركز الوطني للتكنولوجيات في التربية. هذايا البروجي تحصل على بري أوروبيان en 2020. هو بروجي كان من معناتها خدمناه من 2018-2019 خذا بري أوروبيان 2020. وكديسيميناسيون البروجي معناتها صارت قدام السيد الوزير وقدام المندوبين الجهويين الخاص بصفاقس وببنزرت. علاش صفاقس وبنزرت؟ خاطر لي بارتنير اللي مشاركين في البروجي هما من صفاقس وفما بارتنير من بنزرت، ومديرين لي بارتنير اللي مشاركين خاطر فما 9 توانسه في البروجي هذايا، ومع ليكيب NSO والسفراء التوأمة الرقمية بيان سور. وكان معناتها ديسيميناسيون هذه صارت معناتها من بعد ما خذينا اللابيل اوروبيان وناسيونال، ومن بعد حتى ما شاركنا في البخي ناسيونال وشاركنا في البخي اوروبيان والحمد لله خطفت لنا معناتها خذينا البخي اوروبيان. معناتها حبيت نقول لكم انه ديسيميناسيون مش كان جوست حد يحضر بروجي اكا وكملت خذيت اللابيل اوروبيان اكا، ومعناتها مش لازم عليه بوركوا با. احنا نحبوا ديما نحطوا معناتها دورابيليتي دو بروجي، ونحبوا زادا نفيدوا اصدقائنا بالاكسبيريونس نتاعنا كيما هما فادونا قبل. دونك احنا معناتها نفيدوهم بالليزاكتيفيتي اللي خدمناها في البروجي حتى بعد ما خدينا اللابيل اوروبيان ان شاء الله. فوالا دونك هذوما دو بروجي حبيت نحكي عليهم. هذايا هو كود ريس. دونك جوست نكبر ونحي الصوت باش ما سامحوني هنيا. فوالا دونك ان شاء الله الفيديو تكون واضحه الصوت. فوالا سامحوني. فوالا هذه او كود ريس وقع عرضه في سيمينار ملتيلاترال اون بوبليك قدام دي زيتوينور من مختلف الدول. والله جي اوبليي بالضبط الدول اللي معانا. نتذكر من فرنسا وبلجيكا وتركيا. فوالا معناتها هوني قمت بعرض لي زاكتيفيتي كولابوراتيف. ديما نركزوا على الكولابوراسيون يا جماعه، ديما نركزوا على الكولابوراسيون كي نعملوا ديسيميناسيون دي بروجي، ديسيميناسيون دي زاكتيفيتي. Voilà donc هوني je vais céder la parole à هيفا. هيفا وي إيمان معاكم أي. يعطيك الصحة إيمان. معناتها وقت اللي نحكيو زاد على لا ديسيميناسيون ونحكيو حكينا بكري على الفالوريزاسيون. أنا جيمري بيان معناتها نضيف حاجة بسيطة للفالوريزاسيون. وقت اللي التلامذة يخدموا خدمة ويعرفوا اللي فما شكون باش يراها الخدمة، دونك ils seront plus motivés باش يزيدوا يخدموا أكثر ويحسوا انه العمل اللي قاموا به عنده قيمه. دونك il s'implique اكثر و ça leur donne معناتها une motivation اكثر باش يكملوا. كيما نعرفوا على خاطر دي فوا معناتها الخدمه في ان بروجي ايتوينينغ ماهيش سهله، وساعات تكون معناتها البروجي يمتد على عام كامل. دونك سي با ايفيدون انه التلامذه il s'implique وقت اللي راهو خدمتهم تبارتاجيت سور فيسبوك وفما عباد عملوا دي جيم والا حطوا لهم دي كومونتير بور لي زونكوراجي. دونك التلامذه يزيد يحفزهم هذاك باش يزيدوا يخدموا ويحفز تلامذه اخرين بوتيتر اللي هما ما همش انسكري في ايتوينينغ ما يشاركوش في دي بروجي ايتوينينغ باش يوليو ينخرطوا في انشطه نتاع ايتوينينغ. دونك هذا شنو حبيت نزيد نضيف. دونك انا اليوم اخترت معناتها
معناتها un autre moyen كيما حكيت إيمان حكيت على les conférences فما un moyen qui est أنا بالنسبة ليا هو il est plus facile معناتها مش يعني à la donnée معناتها متاع الناس الكل وهو لا chaîne يوتيوب متاعك اللي هي تنجم أنت في وسط الchaîne يوتيوب متاعك تعمل une playlist دونك في البلاي ليست أنتِ تنجم تختار شنو هُما الحاجات اللي أنتِ تحب تحطهم، دونك لهنا مثلًا أنا عندي une playlist فيها le projet grandma stories إيمان أنا الpartage d'écran عندي والّا إيه؟ عندك c'est bon أي هنا داكور بارتاج. أي فوالا دونك هذيا لا بلاي ليست تنجم تكون اون بلاي ليست كولابوراتيف تعطي انت لو ليان نتاع البلاي ليست هذيا سور يوتيوب للي كولابوراتور نتاعك تزيدهم اون طونك كولابوراتور كل ما يعملوا اون فيديو يزيدوها للبلاي ليست هذيا وهكاكا معناتها يكون اولا ضربنا عصفورين بحجره معناتها انا ديسيميني نو برودوي وخدمنا زاده على الكولابوراسيون اللي هي معناتها قلنا يعني البلاي ليست تخليك elle permet la collaboration يعني باش يبارطاجيو معاك les partenaires ولا ceux que vous donnez معناتها اللي تعطيهم انت le droit d'accès باش يبارطاجيو d'autres vidéos donc هذايا c'est un moyen un autre moyen اللي هو juste انك tu peux rendre معناتها le plus facile زاد كيف كيف انك تنجم c'est vrai que ما نجموش نخليو les pages كلهم نتاعنا public des fois فما des données privées اللي ما لازمهمش يكونوا public ولكن نجموا نحطوا لي باج نتاعنا public نجموا en partage ولا نعملوا dissémination نتاعنا sur le journal de notre twin space لهنا كيما تراو إيمان كان تطلع لفوق شوية كيفاش مثلا التلامذة بعد ما رجعنا من الخدمة من القراية بلوتو من الفاكونس بعد ما رجعنا من الفاكونس كملنا عملنا ديسيميناسيون نتاع البروجي نتاعنا في الليسي دونك والتلامذه ils étaient curieux باش يراو شنو هو الخدمه اللي معلقه معناتها شنو هما لي زاكتيفيتي حاطين لهم دي كيو ار كود معناتها وين ينجموا التلامذه يشوفوا يسكانيو الكيو ار كود ويتفرجوا شنو هو الاكتيفيتي اون بريسي معناتها دونك هذايا هو معناتها سوا اون بارتاج معناتها حتى في المكتب نتاعنا اون رون دي باج على توين سبيس نتاعنا بوبليك سورتو فما اون باج دو ديسيميناسيون نعملوها اللي هي تكون هذيك بوبليك باش تخلي فيها شنو اي حاجه تحبها تكون فيزيبل للكوميونيتي من برا عندك الجورنال نتاع التوين سبيس نتاعك كيف كيف تنجم تخليه بوبليك دونك هذوما دي مويان مختلفين وكل واحد اللي معناتها اللي شنو اللي راه يصلح له ينجم يعمل يخدم عليه دونك هذوما ساعات دي زاكتيفيتي ايمان كان تهبط شويه اللوطه لو بروجي كمل معناتها في اخر العام عم ناول ولكن احنا الانشطه نتاعنا ما توقفتش كان ترجع لليدات يا ايمان باش نشوفوا مع بعضنا انه احنا مازلنا مع شركائنا قعدنا نتواصلوا معناتها في اطار البروجي هذاك عندنا انشطه زاد كيف كيف مثلا تلامذتنا اللي شاركوا في البروجي هذاك كل ما نشاركوا في كونفيرونس مثلا نحكيو فيها على البروجي نتاعنا كي نحكيو فما عباد يسمعونا وي سون انتريسي مثلا جاونا من دوتر كلوب معناتها في اليونيفرسيتي يحبوا يعملوا شراكه معنا باش يعملوا لونتربرونيا باش ياطروا التلامذه اللي عندنا خاطر احنا البروجي نتاعنا هو كان على الانتربرونيا باش ياطروا تلامذتنا دونك هذوما انشطه ديما حتى لو كان البروجي نتاعنا وقف راهو معناتها الانشطه ما توقفتش معناتها ساعه كل ما فما فرصه تسمح انه التلامذه باش ينجموا يزيدوا يواصلوا في انشطه المشروع من معناتها ما نفوتوهاش الفرصه هذيك نتعداو اللي بعد ايمان دونك كيما تراو اي مع بعضنا ما يسالش كيما تراو مع بعضنا عندنا اليوم حبينا نخرجوا على المألوف ما عادش نحب معناتها باش نحكيو على لي بروجي نتاعنا نحبوا نخليكم انتم امبليكي معنا دونك معنا اليوم من تونس مريم برهومي ايمان مريم برهومي باش تحكي لنا على البروجي نتاعها تكنولوجي
time travel. هي مريم ساعة c'est une enseignante d'école primaire في المدرسة الصادقية. عندها 7 سنين خبرة في التعليم. تدرس اللغة العربية والإنجليزية لتلامذة السنة الرابعة. منخرطة في eTwinning من 2019. Où elle s'intéresse à toute innovation qui peut développer ses pratiques professionnelles ou elle qui peut contribuer à une meilleure formation sociale et civique de ses élèves. تهتم زادة بالتاريخ بالفنون بالعلوم والتكنولوجيا الحديثة. دونك أنا إيمان نحط وي نسمع في كيف باش نحي البارتاج باش نعطي الماء لمريم. ميرسي هيفا ميرسي إيمان. جيسبر تنجموا تسمعوا فيا بالكدا. وبعد نمشيو لهند. وي جي اريتي لو بارتاج. عندك انت بارتاج مريم. ميرسي. تسمعوا فيا؟ وي تري بيان. Très bien, merci. Je vous remercie 5 sur 5 هيفا وإيمان على البريزونتاسيون والإكسبليكاسيون وعلى خاطركم عطيتونا l'opportunité باش pour disséminer notre projet. Donc, je vais partager mon écran. Oui. Voilà. Vous pouvez voir mon écran? C'est clair? Oui, très bien, d'accord. Donc, aujourd'hui, j'ai l'honneur de vous présenter notre projet pendant cette année dans le cadre de sa dissémination. Notre projet est intitulé Technology on Time Travel, la technologie en voyage à travers le temps. Je vais commencer par les participants. En fait, je suis fondatrice de la Tunisie avec un cofondateur de Turquie. Nous avons 2 écoles partenaires tunisiennes, cette école turque et une école de l'Espagne, avec une tranche d'âge d'élèves entre 9 et 17 ans. Pour vous mettre dans le bain, je vais commencer par une description générale. L'idée de notre projet vient du fait que la technologie a une influence majeure sur notre vie, surtout avec son évolution qui est très rapide. Donc, si c'est un peu difficile pour nous, même Ahna Kbar, de comprendre cette évolution, que peut-on dire pour nos petits-enfants? Notre projet va les aider à se positionner sur ce long chemin évolutif en comprenant les technologies entre le passé et le présent. Je vais le force à nos petits ingénieurs pour créer des technologies pour l'avenir. Bien sûr, tout le long de ce voyage à travers le temps, ils vont comprendre et apprendre comment utiliser la technologie avec conscience surtout. Parmi les objectifs de notre projet, on cherche à aider les élèves à découvrir des nouvelles cultures et promouvoir l'ouverture à autrui, les encourager à avoir de la pensée critique ainsi que la créativité artistique, améliorer leur capacité linguistique, que ce soit orale ou écrite, améliorer et développer les compétences du XXIe siècle, qui est l'utilisation de technologies de communication et d'information, la créativité, la communication, la citoyenneté, etc. Et acquérir bien sûr des nouvelles habitudes relatives à l'utilisation consciente de la technologie. Plusieurs approches sont suivies. Il s'agit de l'approche bien sûr par apprentissage par projet, puisqu'il s'agit d'un projet de classe. Intégration des technologies d'information et de communication avec l'utilisation surtout des outils web, résolution de problèmes et approche socio-constructivisme qui met en relief l'importance de l'environnement culturel et social dans l'apprentissage. Comme vous savez, chaque projet eTwinning doit être en relation avec le programme qu'on enseigne en classe. Les activités de notre projet se croisent avec 3 matières que j'enseigne pour les mêmes élèves de 4e année. Une grande partie d'activités écrites et orales concernant la langue arabe, avec un niveau débutant des élèves de 4e année, quelques activités en anglais, et quelques activités concernant la matière éducation technologique, un tout petit bout de dessin, utilisation d'ordinateur, etc. Voici notre procédure de travail. Donc, notre projet a débuté pendant le mois de décembre
a eu fin vers la fin du mois de mai. En décembre, on a commencé par chercher les partenaires, nous introduire et échanger un échange culturel et création de notre logo. Pendant le mois de janvier, on a commencé notre voyage à travers le temps par les technologies entre le passé et le présent. On a arrêté pour un bout du temps pendant le mois de février pour comprendre comment utiliser la technologie avec conscience. On a eu de la chance que 2 événements que tous les Itwiners ont célébrés cette année sont en rapport avec notre projet, qui sont Safer Internet Day et l'éducation en médias, qui est le thème annuel de Itwining. Pendant le mois de mars, on a continué notre voyage vers le futur en créant et imaginant des technologies pour l'avenir. Le mois d'avril était dédié pour quelques activités récapitulatives. On a créé notre catalogue technologique et on a fait les touches finales pour notre musée virtuel technologique. Pendant le mois de mai, on a organisé un tour virtuel dans notre musée, quelques activités d'évaluation et dissémination pour se préparer à l'application au label de qualité. Les produits finaux sont divers. Il y a des produits qui sont individuels, il y a des produits qui sont communs, collaboratifs, communs à tous les partenaires. On a des logos et des slogans, des posters, des photos, des caricatures même. On a des vidéos, que ce soit des interviews, des vidéos de sensibilisation. On a des présentations et des articles. Les produits communs sont notre brochure trilingue, site 2021, notre blog, notre catalogue technologique et notre musée virtuel via l'outil ArtSteps. Je vais vous parler des étapes de notre projet, mois par mois, en se concentrant sur les activités collaboratives surtout. Donc, une fois que j'ai des nouveaux partenaires, c'est vrai que j'ai préparé mon planning au début, mais quand même, j'ai partagé avec mes nouveaux partenaires un Google Docs, Project Draft, sur lequel ils ont ajouté leurs idées, leurs suggestions. Notre premier webinaire aussi était pour se connaître et mettre les points sur les i et planifier tout. On a partagé avec les élèves et les parents aussi un questionnaire pour cibler leur attente de notre projet et leur relation avec la technologie. Pour nous introduire, on a partagé via l'outil Web Learning Apps un jeu Guess Who. Donc les élèves vont relier la description avec l'avatar créé par les élèves ou bien l'image. Pour nous introduire d'une façon générale, on a créé une vidéo. Après quelques activités mises en place en classe, un speech écrit à l'aide des élèves et une compétition en classe pour l'enregistrement vocal du speech, on a créé une autre vidéo après un montage, des images et des séquences vidéo faites par les élèves, avec tout pour présenter notre pays, ses caractéristiques, notre école, Sadqia, et pourquoi on est intéressé à faire partie de ce projet. On a passé à la création du logo par la suite. Surtout, on a utilisé l'outil web Canva. Et puis, on a organisé un vote en ligne pour choisir le logo final pour notre projet. Vous avez ici notre vidéo de présentation. Vous pouvez la voir par la suite si vous souhaitez. Pendant le mois de janvier, il est temps de commencer notre voyage à travers le temps. Donc, on cherche que nos produits soient complémentaires et non pas répétitifs. C'est pourquoi qu'on a organisé une discussion sur TwinSpace pour choix de technologie pour éviter toutes sortes de répétitions. Une fois choisi, on a organisé un travail collaboratif, que ce soit en ligne à travers Google Docs et Google Slides, ou bien travail national en classe avec des groupes d'élèves en classe, pour chercher la technologie entre le passé et le présent et comparer les technologies et comprendre le schéma évolutif. Une fois terminé, on a utilisé les produits générés par les élèves pour créer notre première partie de musée technologique via l'outil ArtSteps. On a utilisé les images, des photos. En se baladant dans le musée, en cliquant sur l'image, vous pouvez entendre l'élève en train de présenter en arabe de quoi il s'agit, c'est qui l'a inventé quoi. Bien sûr, on termine chaque mois d'activité par un webinaire pour évaluer les activités passées et planifier les activités qui vont venir de suite. Pendant le mois de février,
on est arrêté pour comprendre comment utiliser la technologie avec conscience. On va commencer avec Safer Internet Day. On a commencé les activités du CID par partage de questionnaires avec les élèves pour cibler leur habitude concernant l'utilisation de l'Internet. Est-ce que leurs parents ont des règles concernant l'utilisation ou pas? Puis on a partagé les résultats de ce questionnaire sur TwinSpace. On a discuté à travers une discussion TwinSpace pour analyser et comprendre ces résultats. Une fois terminé, on a aidé les élèves à acquérir une culture relative aux dangers de l'Internet avant de les lancer sur un travail collaboratif. Donc, on a organisé des débats en classe, on a regardé des vidéos, on a créé des posters, des rencontres en ligne faites par nos collègues aussi. Une fois qu'ils ont le bagage nécessaire et ils comprennent le sujet, il est temps de travailler en ligne avec un travail collaboratif via l'outil web Idea Boards. Chaque élève a écrit un conseil sur e-safety. On a corrigé avec la section de langue ici et créé notre brochure électronique partageable via un lien site 2021. Trilingue. Toutes les activités de CID ont été partagées sur notre Padlet intitulé I Use Internet Consciously. Il s'agit d'un événement créé sur eTwinning Live, que pas seulement les partenaires projets, mais tout eTwinner qui souhaite y participer est le bienvenu. Donc, il s'agit déjà d'une sorte de dissémination au début de notre projet. Deuxième activité en rapport avec la conscience, avec la technologie, et l'éducation aux médias. On commence toujours par mettre l'élève dans le bain pour comprendre c'est quoi éducation aux médias à travers plusieurs activités. Il y a eu des débats en classe, on a regardé des vidéos, on a partagé des nouvelles et essayé de comprendre il s'agit des vraies ou des fausses nouvelles. On s'est profité de quelques talents en classe pour créer des caricatures concernant le sujet aussi. Et puis, on s'est mis d'accord que chaque partenaire doit fournir un produit au mois pour participer à une campagne de sensibilisation contre les fausses nouvelles. Nous, on a décidé de faire une vidéo. Plusieurs activités ont été faites par nos partenaires. Ils ont généré des storyboards intéressantes, des interviews, des articles, etc. Notre produit était une vidéo. Après documentation, on a créé une séquence vidéo en classe suivie d'un speech et on a monté tout pour avoir cette vidéo. Donc, la vidéo est un peu longue, donc je vais vous parler d'une façon générale. Vous pouvez la voir par la suite, vous avez le lien. Donc, il s'agit de présenter ce qui se passe en général sur les réseaux sociaux. Une journée normale en classe, une élève qui a par accident laissé tomber une photo, une belle photo, mais malheureusement, cette idée méchante qu'un élève a eue pour ajouter les mensonges qui représentent ici les fausses nouvelles. Et le passage du photo de main en main présente le partage qui se passe sur Facebook et Twitter, etc. Donc, on a utilisé les emojis de partage, like, dislike pour présenter ce qui se passe sur les réseaux sociaux. Ceci met en relief les effets négatifs de cyberbullying, d'une part, et les fausses nouvelles et leur partage et comment ils se transmettent d'une autre part. Donc, puis on a monté notre speech qui rime déjà avec un montage vidéo avec quelques vidéos, quelques images sélectionnées à l'aide des élèves pour promouvoir à la pensée critique comme solution contre ce problème et être plus conscient en regardant dans notre relation avec les médias. Vous pouvez voir la vidéo par la suite si vous souhaitez. Donc, une fois qu'on est devenu... Oui? Mariam, s'il vous plaît, si vous pouvez partager les liens des vidéos dans le chat pour après. D'accord, d'accord. Donc, une fois on est devenu des utilisateurs conscients de la technologie, il était temps pour poursuivre notre voyage vers le futur. En fait, chaque partenaire doit fournir des produits pour le futur avec un dessin ou un design, un nom et une description écrite de fonctionnement avec la langue enseignée et traduite en anglais s'il s'agit d'une autre langue, bien sûr. Donc, on a utilisé plusieurs moyens. Des moyens simples, juste un bout de papier et des crayons,
Et quelques élèves ont pu utiliser des moyens un peu compliqués, des outils web. On a utilisé Paint 3D. On a utilisé l'outil Tinkercad qui est très intéressant. C'est vrai, un peu compliqué pour eux, 4e année, mais quand même, ils ont pu s'habituer un peu à changer les dimensions, les couleurs, etc. Il y a eu beaucoup d'idées géniales en classe. On n'a pas pu partager tout. C'est pourquoi qu'on a choisi le top 10 de nos designs à travers cette vidéo qu'on a partagée avec tout le monde. Tous les produits de l'avenir ont été partagés sur notre page TwinSpace et on a utilisé ces produits des élèves pour préparer la deuxième partie de notre musée virtuel dédié à la technologie de l'avenir. Pendant le mois d'avril, on va récapituler les technologies de l'avenir dans un catalogue technologique, un catalogue e-book en ligne, bien sûr. On a commencé par une activité en ligne via l'outil Learning Apps. Il s'agit de classification des technologies selon leur domaine d'application. Cette activité a plusieurs buts. Premièrement, on veut habituer les élèves à utiliser plus cet outil web intéressant en Learning App. Il s'agit d'un travail collaboratif car tous les élèves partenaires vont faire cet exercice. Aussi, on est sûr que les élèves vont lire et comprendre la description des produits pour qu'ils puissent faire la classification. Donc, ils doivent rentrer en TwinSpace pour lire et tout ça. En plus, ils vont se sentir impliqués dans le choix de schéma et la création du catalogue. Une fois terminé, on a créé notre catalogue, Future Technology Catalog, dans lequel il y a les designs du futur en anglais et en arabe. Vous avez ici le lien aussi, vous pouvez le voir par la suite. Une fois que nos produits finaux sont prêts, pendant le mois de mai, on a organisé un tour virtuel dans notre musée. On a partagé avec tout le monde notre e-invitation, une invitation en ligne, pour inviter tout le monde, enseignants partenaires et leur inviter aussi, à un tour virtuel. C'était une journée extraordinaire. C'est fascinant de se sentir avec vos partenaires en même temps, en même lieu, même si c'est juste virtuel. Donc, on peut voir qui existe avec nous, avec son nom. On peut le voir bouger avec nous. Femme a un outil de chat dans AdSteps. Donc, on a parlé, on a discuté. C'était vraiment extraordinaire. Une fois terminé, il fallait avoir quelques activités d'évaluation. Donc, il s'agit d'une évaluation entre les enseignants, tout d'abord, nous comme partenaires, à travers notre dernier webinaire. Une évaluation entre l'enseignant et ses élèves, à travers les remarques, les changements qu'on remarque chez nos élèves concernant leur conscience, leur personnalité, les débats, peut-être des tests. Moi, personnellement, j'ai injecté quelques trucs à propos de ce projet, même dans mes examens fin d'année. Je me disais pourquoi pas. Et puis, le tout évaluation à travers notre questionnaire fin projet et notre Padlet intitulé Me After Technology on Time Travel, sur laquelle les élèves ont écrit leurs sentiments, ce qu'ils ont appris de ce projet. Avec quelques vidéos témoignages aussi, que vous allez voir par la suite. Résultats et impact. Donc, on peut dire qu'on peut calculer le succès de notre projet à travers l'achèvement des résultats qu'on a fixés au début. On a cherché à avoir un échange culturel. Il y a eu vraiment un échange culturel très riche entre les partenaires. Nos chers élèves ont acquis cet esprit de travail collaboratif. Ils ont pu suivre et comprendre le schéma évolutif de la technologie qui présentait peut-être un point d'interrogation au début. On a incité leur créativité artistique, comme vous avez vu, à travers plusieurs activités artistiques. Ils ont acquis de nouvelles habitudes liées à l'utilisation consciente de la technologie. Et on a pu exploiter et découvrir des nouveaux talents et des nouvelles compétences. Donc, on fixe les résultats en général au début, mais parfois, croyez-moi, on trouve des impacts et des résultats auxquels on ne s'attend de même pas. Donc, à travers le témoignage, j'étais surprise par ce que mes élèves ont avoué. Il y a ceux qui veulent être des ingénieurs, ils veulent inventer vraiment quelque chose dans le futur et réaliser les designs qu'ils ont proposés.
Il y a celle qui veut être une star tout d'un coup parce qu'à travers la séquence vidéo, elle se croit elle pense qu'elle a un talent et veut être une star. C'était très intéressant. Il y a celui qui vit au Canada auparavant, il y avait un problème avec la prononciation arabe et grâce à la compétition de celui qui va faire l'enregistrement vocal, il a pris ça comme motivation, il a participé à l'enregistrement vocal, il a une lecture vocale extraordinaire maintenant. Il y a les élèves aussi avec des besoins spécifiques qui sont très anxieux, travaillent peu. Grâce à ce projet, ils se sentent plus motivés et plus impliqués. Donc, je vous encourage, mes collègues, à participer ou créer des projets uniques. Ça va vous motiver vous-même et motiver vos élèves. Et ça va vous aider à dépasser plusieurs difficultés. Donc voilà, c'était notre voyage à travers le temps. J'espère qu'elle vous a plu et je vous remercie énormément pour votre attention. Bravo, Mariam, bravo, bravo, bravo. Merci. Yes, présentation. Oui, oui. Fascinant, fascinant travail. يعطيك الصحة يا مريم أنت وtes partenaires et tes élèves. Merci. والله je suis معناتها fascinée par الخدمة بالخدمة حتى بالبريزونطاسيون يعطيك الصحة. دونك عندي quelques questions نتصور زاد حتى les partenaires زاد peut-être عندهم des questions معناتها juste partager les liens ونحب نعرف شنو الوتي اللي خدمتوا به لو ميوزي فيرتوال كانت تنجم تكتبهم لنا من بعد في الشات. دونك Je peux من بعد partager كان عنده سواء فيها لي فيديو وفيها لي ليا الكل. bien sûr évidemment oui oui l'outil اللي خدمت بيه d'accord c'est donc ArtSteps. اكتبهم لنا في الشات خير avec leur lien يا مريم. وبور لي بارتيسيبون اذا كان فما اي واحد يحب يسال مريم حاجه تكمل هندا ومن بعد الكل مع بعضكم معناتها سي vous avez des questions pour مريم ou pour هندا allez-y معناتها n'hésitez pas. يعطيك الصحة مريم، بالحق une présentation très riche وفهمنا بالباهي البروجي عن طريق البريزونطاسيون نتاعك. برافو une autre fois. توا باش نتعداو لزميلتنا هندا كمون. هندا كمون هي بروفيسور d'enseignement secondaire au lycée طيب مهيري صفاقس discipline histoire géo. هندا هي étudineuse من 2018 récompensée par un label de qualité national et européen l'année dernière. Parmi ses intérêts, elle est intéressée par les activités sociales et toute innovation qui améliore ses capacités professionnelles et personnelles. Donc, مرحبا بك هندا معنا اليوم. Donc, je vais arrêter le partage باش نعطيك إلك أنت باش تبارتاجي بريزونطاسيون تاعك. يعيشك إيمان، ميرسي بوكو. مرحبا بالناس الكل، يعطيها الصحة زميلتي مريم، يعطيك الصحة هيفا، وخاصة اللي احنا نعرفوا اللي هذا وقت ضيق على الاخر، معناها امتحانات التلامذة الابتدائي، احنا شوية مخسورين بالكوريكسيون، معناها آخر أجل الغدوة باش نرجعوا لي كوبي نتاعنا، وما تصورش معناها قديش استفدنا وقديش يعطيكم الصحة. وديسيميناسيون هذه بالحق تعلم، أنا واحدة من الناس تعلمت وكل مرة نتعلم وناخذ الأفكار من غيرنا، وهذه الكل معناها باش نضيفوه سواء في البروجي نتاعنا كبارتنير وإلا كمعناها فونداتور. ما نعرفش أنا الإكران تاعي تبارتاجا ولا لا إيمان؟ أي مريقة. باهي داكور، خلينا باش نشوفوا. دونك عنوان البروجي نتاعي ماي سكول ديجيروكس. هذايا البروجي مانيش فونداتور فيه، انا بارتنير. اللونغ هي انجلي، الترونش داج 15 اي 17 ans. وانا هنا نحب معناها نعطي زاده هكا شويه من خبرتي معناها الصغيره اللي انا كي خدمت. انا دخلت في مثلا عمناول، بالرغم اللي انا ربحت فيه في بروجي. انا تلمذت في ترونش داج 15 اي 17 ans، ولقيت روحي معناها مشيت في بروجي مع تلامذه في الكوليج، معناها فما شويه ديفيرونس في الترونش اج. بالرغم اللي احنا نجحنا في البروجي، لكن انا لقيت صعوبه، معناها ديما لي كاباسيتي نتاع ديزيليف معناها في السكوندير ماهمش نفس الكاباسيتي نتاع معناها كي واحد يقرا في اعداديه والا مدرسه ابتدائيه. وتعلمت ساعات يقولوا لي اي تدخل معنا في البروجي، اول حاجه نسالها نقول لهم شنو ديزيليف نتاعكم الترونش داج.
بالنسبه للبروجي نتاعنا هذايا احنا 8 اساتذه و108 ما شاء الله تلميذ. الديسكريبسيون دي بروجي انا هذه الديسكريبسيون معناها خدمتها الفونداتريس نتاعنا مش نلخصها انا. سي بوركوا سو بروجي بورت سور لو تيم دو ليكول، معناها البروجي نتاعنا على ليكول كولور اي فاميلي انسي كو سي دي زوتي نيميريك qui se sont révélés cruciaux dans le processus d'apprentissage. يعني احنا معناها البروجي نتاعنا ما خرجش يعني من المعهد، اي حاجه خدمناها داخل اسوار المعهد واستعملنا لي زوتي نيميريك. علاش؟ على خاطر احنا تنشوف هنا تنشوفوا لي بارتنير نتاعنا ولي فونداتور احنا 8 لقينا مثلا ثم احنا عندنا حجر صحي شامل، هما يقراو احنا نقراو، هما عندهم سلاعه دونك هما حتى الخدمه نتاعهم يخدموا في معناها في لي كلاس نتاعهم. وانا بحكم استاذ التاريخ والجغرافيا دونك ما نجمش نستعمل اللغه الانجليزيه كان خارج معناها اطار التدريس نتاعي، دونك خدمت في نادي. لوبجيكتيف نتاع البروجي هذايا pratiquer la langue dans un contexte réel, reprendre confiance en soi à l'école, améliorer l'apprentissage et les compétences numériques, offrir un environnement d'apprentissage agréable. Aussi, ouvrir l'esprit à d'autres cultures et se sentir membre d'une communauté. روح المواطنه بالحق معناها التلميذ ولا منفتح على الاخر، وهذه انا لقيته في الفان تاع البروجي نتاعي. découvrir de nouveaux outils numériques et accroître la notoriété numérique, développer l'esprit de l'équipe. وهذه باش نحل هنا قوس كي نخدم مع التلامذه ما فماش هذيك النوسيون تاع ليسبري ديكيب. معناها مثلا كل تلميذ يحب يخدم وحده ويحب يوري خدمته في البروجي هذايا. تعلموا التلامذه، تعلموا ليكيب نتاعي اللي احنا بالعكس ثم استفاده، انت تعطي فكره وانا نعطي فكره، هذاك يزيدك وهذاك ينقص وهيك، وفي الاخر معناها نلقاو ريزلتا ياسر معناها ياسر باهيه. وهذه حاجه باهيه معناها تعلموها التلامذه في البروجي هذايا. دونك لي فونداتور نتاعنا من غريس وبلجيك، واحنا لي بارتنير المانيا، فنلندا، انا تونسي، ايطالي، ترك واسبانيا. انا بصراحه خديت معناها في الديسيميناسيون نتاعي خديت كيلك اكتيفيتي. اول حاجه قمنا بها هي كورديناسيون انتر لي بارتنير، وهذه معناها نوتر بروميير ويبينير اون ليني. عملنا رونكونتر فيديو كونفيرونس بور بيان بارلي دي بروجي اي سي زيتاب. اللي حاجه عجبتني معناها لي فونداتريس نتاع البروجي هذيا ما يعملوا حاجه كنا نبداو الناس كل موافقين عليها. وحاجه اخرى مثلا ثم حجر صحي شامل في بلاد ولا ثم مشكل نتاع انترنت ولا حاجه يوسعوا بانهم حتى مثلا يعملوا بالجروب بالاربع اساتذه ما يسالش، وفي الاخر نخرجوا معناها بليزيتاب الناس كل متفاهمين عليها والناس كل فاهمينها. حاجه اخرى عملناها في الكورديناسيون انتر لي بارتنير، وهذه عاونتنا برشا. وهذه حتى انسان باش يعمل بروجي الجدد ننصحهم بالنمر نتاع التليفون على الواتساب، يعني كولابوراسيون انتر لي بارتنير بار لابليكاسيون واتساب بور سيرمونتي لي ديفيكولتي. مثلا احنا كي نعطيو اكتيفيتي مانيش الناس كل في نفس معناها الوعي، انا باش نفهموا هذيك الاكتيفيتي حتى احنا كاساتذه باش نفهموا تلامذتنا، واللي يلقى صعوبه مع تلامذته نطرحوه هذيا في نطرحوه على الواتساب، والا هما يعطيو اقتراحات، انت تعطي اقتراح هذيك يعطي اقتراح، يعني في الاخر معناها نخرجوا برودوي الناس كل فاهمينه. الميثود دو ترافاي، الميثود دو ترافاي قسمنا يعني on a créé un calendrier résumant les activités prévues، يعني كل بيريود اكتوبر شنو هما لي زاكتيفيتي نتاعنا وشنو هما لي زوتي اللي خدمناها. دونك انا هنا نجم نكبر شويه. خدمنا دونك في اكتوبر سكول لوكاليزاسيون، تعريف لي زيليف، عملنا دي كلاس بيكتشر، لي لوغو، لي نيتيكيت، استعملنا لي زوتي بادليت، استعملنا كانفا، استعملنا دوتس مورينغ زي مابس، استعملنا بليزيور اوتي. انا بيدي ما كنتش نعرفهم، فما دي زوتي ما كنتش نعرفهم واكتشفتهم معناها حاجه جديده في البروجي هذا. يعني كي نشوف انا بروجي نتاع
البروجي نتاع السنه، يعني كل مره تكتشف حاجه جديده. سو كونيتر الطريقه نتاع الكونيسونس اللي في البروجي نتاع السنه حاجه جديده. عملنا معناها خدينا دي فوتو كل معناها كل بي كل خديت الجروب نتاعها اللي هو في يعني مشارك في البروجي هذيا، وعملنا اللوكاليزاسيون نتاع على الخريطه هذيا. وهذيا انا بحكم استاذه التاريخ وجغرافيا معناها تلامذتي فرحوا بها، وهذيا معناها داخله في حتى في التدريس نتاعنا. pour mieux se connaître on a changé les photos de nos classes et la localisation de nos établissements scolaires en utilisant l'outil ZMaps. هذه حاجه باهيه وحاجه جديده. من بعد شو عملنا؟ Après, on a créé un Padlet dans lequel les élèves apprennent à se connaître et à connaître leurs professeurs. عن طريق لعبة جو qui utilise des symboles. تعرفنا على بعضنا الناس كل، عملنا حطينا تصاور لي ممبر تعرفوا على بعضهم. عملنا هنا بادليت باش التلامذة تتعرف على بعضهم. معناها كل تلميذ هنا يحكي على روحه باللي سيمبول. معناها انا مثلا نحب بار اكزومبل القراءه، انا نحب السباحه، يحب كذا يحب كذا، والتلامذه يطلعوا شكون هذيك التلميذ. خاطر هو كل تلميذ انت تضيفه في توي سبيس معناها كممبر، هو باش يحط يعرف بروحه. دونك هنا التلامذه باش عملوا من كل بي يقراوا على معناها يقراوا مع بعضهم، كل فريق يقرا على الفريق الاخر ويطلعوا مع بعضهم في بادليت، وهكيا تعرفوا على بعضهم. وكما نقولوا احنا كي حاجز الحشمه تنحات وليو حتى التلامذه يقول لي مدام احنا اليوم عملنا جروب مع جماعه من اسبانيا، جماعه من ايطالي، وحكينا مع بعضنا، وحتى في لي زاكتيفيتي معناها تفهمنا كذا ولا تفهمنا كذا باش يحكيوا مع بعضهم. كما قلت لكم انا اخترت هكا دي زاكتيفيتي. Donc, exemple d'activité collaborative. Chaque pays a créé un logo pour le projet et après la vote, le logo de Finlande était le gagnant. On a utilisé معناها des outils numériques. هنا احنا كيفاش خدمنا؟ معناها عملنا معناها كل بلاد عندنا دي بوستر، فما شكون معناها خدم حتى دي بروشير معناها على اللوجو نتاعو، حكى عليه، فهمت، حكى على اللوجو وحكى وهكا محلاها معناها باش رحب بالتلامذه نتاعو ويحكي علاش اختار اللوجو هذايا. عملنا فوت وفي الاخر ربح هذايا اللوجو نتاع فنلندا. كيف معناها ترافاي اخر كولابوراتيف معناها سميوها هما شين اكتيفيتي. كيفاش هذه الاكتيفيتي معناها عملوا كالندري، اختاروا كل زوز معناها من كل بلاد، مثلا تونس مثال مع فنلندا، فرنسا مع بلجيكا. والشي يعملوا هنا التلامذه يسجلوا الصوت بتاعهم معناها باللوتي فويس. هنا خليتها لكم، يحط الصوت نتاعو يحكي مثلا على الجدول الاوقات نتاعو. معناها كل تلميذ مش يحكي على ماده، مثلا يحكي على ماده العربيه، يحكي عليها من غير ما يحكي معناها ما يحكيش عليها، ما يقولش ماده العربيه، لكن يحكي عليها كيف نقولوا احنا كي تشنشينا، ويحكي يقول مثلا الماده هذه انا نقراها في الديبي دو لا سومان بعد الراحه. معناها معروف اللي هو راهو مش يقراها نهار الاثنين مثلا من 10 ل 11 حاسيلو. والكل معناها التلامذه يسمعوا هذايا معناها التسجيل نتاع مثلا انا بار اكزومبل تلامذتي سمعوا التسجيل وقعدوا يقيدوا في ورقه باش خرجوا لومبلوا نتاع البلاد اللي هي معناها البلاد المعنيه، وخرجنا هذايا لومبلوا معناها لومبلوا نتاعهم. وهكا تعرفنا حتى كيفاش هما يقراو المواد اللي يقراوها اللي هي ما تتكررش. مثلا نهار الاثنين عندهم فيزيك اللي احنا ما نشوفوهاش مثلا نهار الثلاث ولا نهار الاربعاء ولا نهار الخميس ولا نهار الجمعه. شو هما لي زاكتيفيتي نتاعهم اللي يقراوهم مع الفيزيك مع الماث، مع عندهم ديسان، عندهم سبور، عندهم ميوزيك، عندهم مسرح. اكتشفنا على معناها معناها طريقه التعليم في مؤسسات التعليميه. كما هنا شفت هنا حطيت لكم اكزامبل مثلا كيفاش معناها بلجيكا مع اليونان، كل بلاد هذه تونس احنا مثلا هنا بلجيكا سجلت فنلندا وفنلندا كملت، فنلندا سجلت تونس، واحنا نطلعوا لومبلوا دي طون نتاع الفنلنديين.
ومن بعد احنا كيف يعني احنا سجلنا وبلاد اخرى تطلع لنا لومبلوا ديتون تاعنا، ومن بعد في الاخر عملنا معناها كل بلاد عملت لومبلوا ديتون تاعها، وهكا اكتشفنا حتى معناها طريقه التدريس، الحصص كيفاش تكون، النظام نتاعهم، وهما زاد كيف اكتشفوا النظام نتاعنا. حاجه اخرى ايضا ترافاي كولابوراتيف، بوسكو تو لو موند سوفر معناها من الكورونا فيروس، لي زيليف قلنا هذه فرصه باش يحكيو مع بعضهم على السيجي نتاع الكورونا. بيان سور يعني احنا كاساتذه حطينا كل استاذ حط موضوع معين، وهما كتبوا مع بعضهم في لي فوروم نتاع توين سبيس وشنو لي مويان دو بريكوسيون اوتيليزي، وعملوا زاد دي فيديو، صنعوا صابونه، صنعوا هكا بحوايج بسيطه جدا، كمامات، وعملوا حتى ومضات معناها تحسيسيه، كيفاش نستعملوا الجيل، كيفاش وقتاش نلبسوا الكمامه، كيفاش نعملوا هذيك التباعد وغيره. وفي الاخر عملنا ان بتيت ايفالياسيون، والايفالياسيون هذه كيفاش كانت الايفالياسيون حول احنا 8 بلدان، يعني ايفالياسيون كانت حول مثلا نقولوا بار اكزومبل في فنلندا في البريود هذيك يقراوا عن بعد والا لا، معناها البريود اللي احنا خدمنا ليفالياسيون. في تونس احنا كيفاش طريقه معناها التدريس نتاعنا في الكورونا، مثلا هكا حوايج على معناها على كيفاش انا وقتاش نستعمل الجيل، كيفاش نستعمل التباعد. يعني احنا بار اكزومبل نقراو اون جروب نهار بنهار، هما كيفاش يقراو، معناها الطريقه الجديده نتاع التدريس وقت يعني الوباء هذا اللي هو الكورونا. مثلا تركيا توقف التدريس، معناها التدريس يعني داخل المؤسسه التربويه، وعملوا عن بعد، فما شكون معناها كاريمون وقف التدريس وبعد رجع. خذينا افكار، وبهذيك الافكار اللي هما كتبوها اللي خذيناهم من الفورم صارت عليها معناها البتيت هذه ايفالياسيون. وهاكم شفتوا معناها ما شاء الله تبارك الله الرابحين الثلاثه هما من تونس، اللي هما معناها من لي ممبر نتاع المشاركين في البروجي هذايا. عملنا ايضا احتفلنا شويه، عملنا احتفالات، هما احتفلوا بالنوال نتاعهم، قالوا معناها كل حد وعاداته وتقاليده، هما مش احتفلوا بالنوبل، واحنا ولا تراك يعني احتفلنا معناها برأس السنة الميلادية. وعملنا معناها التلامذة عملوا دي كرياسيون تاع دي بوستر، وايضا عملوا معناها هكا دي بتيك فيديو نتاع غناء. مثلا انا عندي تلامذة تبارك الله عليهم، يعني هما زاد في ممبر في الكلوب نتاع الموسيقى، عملوا غنيات يعني حول الاحتفالات هذه معناها وحطوها، مثلا حطينا لي كارت مش للناس الكل، مثلا بار اكزومبل هابي ميري كريسماس اند نيو يير فروم تونيزيا تو بلجيوم، معناها تونس مع بلجيكا. يعني كل مره انت نخدموا مع بارتنير باش ما نقولش للناس الكل هكاك، عملنا ترافاي كولابوراتيف. والغنيه هذيك انت كي تعملها انت باش تعملها معناها معناها مثلا احنا عملناها لبلجيكا، وحيد اخرين عملوها لايطاليا، وهكيا تعلمنا شويه العادات والتقاليد نتاعهم. والتلامذه عملوا ليوتيليزاسيون تاع التكنولوجي، وايضا معناها حطوها بالكود هذيا كير كود على بوستر. عملنا ايضا لي ريغل دو ليتيكيت بور ايتونيك بروجي، معناها دي جروب ديليف اون يوتيليزي دي زوتي ديسپونيبل sur internet tel que canava.com et ont dressé leur propre liste de règles de conduite sur l'internet. يعني اخلاقيات الانترنت حكاو عليهم، عملوا كما قلنا دي بوستر، عملوا دي بروشير، عملوا حتى ومضات تحسيسيه، دي فيديو حاطينهم على دي بادلت. وانا كما قلت لك ما نجمتش اني باش نحط كل شيء، خاطر فما حوايج انا باش نقدمهم للابيل دو كاليتي، لكن بالحق معناها في الاخر تحس يعني فما ترافاي ديكيب، فما هكا حوايج حلوه صارت في معناها صارت في البروجي هذايا، وتعلمنا برشا حاجات. وكل مره معناها في كل مرحله معناها يحطوا لنا دي زيفالياسيون دي ترافاي. ليفالياسيون هذه راهي لل تيتشرز ميد ايفالياسيون، حطيناها للاساتذه وحطيناها للتلامذه. هو معناها كيستيونير
معناها بور لي زيليف وحتى لي زونسينيون. فما شي صعوبات انت لقيتهم في اكتيفيتي معينه، معناها رايك في البروجي، شنو اللي تحبوا احنا نعملوا اميليوراسيون بالنسبه لتلامذه، شنو الصعوبات اللي لقيتوهم، وخاصه يعني سنه معناها تعدينا بمراحل نتاع الكورونا. مثلا احنا عندنا دي بارتنير اللي هما مرضوا بالكورونا، فما عندنا شكون معناها انسحب، فما شكون عندنا معناها توقفت الخدمه على خاطر تلامذتهم معناها مرضوا، وهكا معناها قعدنا نحكيو شويه، وبالحق معناها مشى بخطى بطيئه، لكن في الاخر المنتوج معناها يسر حلو وحاجه جديده. هذه تلميذي témoignage de membre du club qui a participé à ce projet. إذا علاش اخترت التلميذ هذايا بالحق معناها قال لي معناها كي دخل معايا قال لي انا راني مادام شفت عمال خدمتك في الكلوب وانا نحب نخدم معاك في التوينينغ. تلميذي هذايا عنده معناها كيما نقولوا احنا بالسيف ينطق، فهمت؟ وهو راهو نتاع خجل. النطق هذايا التعثرات في النطق نتيجه الخجل. على الاول قعد هكا روتيري، قعد كذا مثلا يحشم يعطيك المنتوج كي يخدموا في الدار مش كي يخدموا بشويه بشويه مع الكولابوراسيون هو وصحيباته في داخل الكلوب، كولابوراسيون مع الجماعه معناها من اوروبا تحسن. والدليل هذايا انا باش نسمح لكم هذايا تيمونياج نتاع تلميذي تسمعوه. هند ما فماش صوت. بالله دونك تعاود تبارطاجي ليكرون نتاعك وتكتبي تكتبي arrêter le partage. نعمل arrêter le partage. باهي d'accord. j'ai arrêté le partage إيمان. من بعد لورسكو تحب تعاود تبارطاجي لو كونتوني فما من بعد بارطاجي دو كونتوني inclure le son de l'ordinateur. شفتها؟ لحظة بون عاود كليكي على بارطاجي تو تلقى بارطاجي دو كونتوني فما inclure le son de l'ordinateur. تحتها على اليمين. ما لقيتيش يا إيمان؟ عندي فناتر، عندي اونغلي كرون. تجم انت إيمان ما عندكش بارطاجي دو كونتوني؟ لا ما عنديش انا. بون انا ممكن عندي مشكل في الكمبيوتر. ما تفرقش انا. ايمان تجم انت تبارطاجي، انت عندك بريزونطاسيون ما عنديش عندك فيديو. عندك لا عندك موجود. اي انا عندي شفت البريزونطاسيون راهو دقيقه نقول لك الفيديو ديجا في معناها في ديابوزيتيف. اي على بالي ديابوزيتيف لازم تعطيني الفيديو معاها، فهمتني كيفاش؟ فهمتك. ما تظهرش ما غير عطاو نزيد نثبت دقيقه ترى. باهي داكور. سافا تمشي لي اوكي. هاني تنعاود بارتاج. انا يعجبني الكلوب هذا على خاطر يعلمني السوسيابيليتي مع العباد، يعلمني كيفاش نتعاون مع العباد باش نخدموا برشا مشاريع، يخليني نكون ياسر سوسيابل مع العباد، خاطر لي كلوب كيما هكا ديما يبدلوا البيرسوناليتي نتاع العباد، هيك عليه انا اخترت باش ندخل في الكلوب هذا. Voilà, donc je vais arrêter le partage. ولا هيفا ولا نحط بليتو ما يسالش حتى كمل ايمان، ما يسالش نحط ديجا معناها في انا اخر ديابوزيتيف. بون كينكم لاحظتوا معناها شفت معناها التلميذ هو يركز على انه التلميذ تبدل البيرسوناليتي نتاعو،
بالحق معناها الأهمية متاع الترافاي كولابوراتيف، أهمية أنك تنفتح على الآخر. يعني شوف احنا شفنا الأتراك، شفنا عادات وتقاليدهم، شفنا من ألمانيا، شفنا من فرنسا، شفنا من إسبانيا، شفنا من اليونان. معناها هذه الديفيرسيتي اللي أنا أول مرة نخدم هكايا مع 8 بارتنير مختلفين وأنا الوحيدة هنا تونسية. اكتشفنا على برشا حوايج. وهيك التلميذ اللي كان هكا روتيري، كان حشام، وكان حتى عنده دي بروبليم، معناها كأني ملادي بسيكولوجيك تنحات له، وما تصورش قديش اندمج وقديش فرحان، وما تصورش قديش حتى رانا في الحجر، معناها وقت الحجر الصحي الشامل قعدنا ديما مع بعضنا عن بعد، نخدم انا وتلامذتي عن بعد، ويبداو يستناو وقتاش نعملوا حاجه مع بعضنا، ولا ديزاكتيفيتي ولا هيك محلاها. وكما قلت لك استعملنا لي زوتي نيميريك. انا راني خديت دوما كيلك معناها كيلك اكتيفيتي، وانا بديت تعلمت بليزيور روتي حاجه جديده. واكتشفت حتى في المعامله، معناها حتى في طريقه التعامل، معناها قديش حاجه بيه وحاجه حلوه. وبالحق نقول ميرسي لتوينينغ. نو بارتنير اسبانيول معناها ما شاء الله عليهم، قدموا خدمتهم وبسرعه اون اي لور لابير دو كاليتي بور سو بروجي. وان شاء الله العقبه لينا. يعطيكم الصحة، وميرسي إيمان، ميرسي هيفا على هذه الفرصة اللي أتحتوها. وأي واحد يتعلم، أنا تعلمت من إيمان، تعلمت من مدام هيفا، نتعلم من مريم، ونتعلم من الناس الكل. وليتوينيك بالحق يغير حياة برشا عباد ويخرجك من هيك روتين. وأكبر دليل أنا أستاذة تاريخ وجغرافيا، راني كنت بالصيف نكتب تكست بالعربي، يعني توا وليت نستعمل برشا ديزوتي وحتى نستغلهم في الخدمة متاعي. Merci beaucoup, Henda, يعطيك الصحة على la présentation du projet ou la dissémination de vos activités. Bravo les partenaires اللي يخدموا معاك. Très bien. Donc, يعطيكم الصحة مريم وهندا، بالحق أتحفتونا باللي présentation متاعكم وبالديسيميناسيون de vos activités. شنو قالت هيفا؟ هيفا؟ يعطيكم الصحة بيان سور. إيمان هاني معك، كان الميكرو مسكر وأنا كنت نتكلم وما تسمع في دونك قلت يعطيك الصحة، يعطيهم الصحة بلوتو، على خاطر باش يقدموا خدمتهم ويشاركوا العمل نتاعهم. معناتها المشاركة نتاع العمل نتاعنا راهي ما تنجم كان تثري العمل نتاعنا دابور، واللي يشاهد الخدمة نتاعنا زاد كيف باش يستنفع منها، سواء معناتها باش يتجنب الأخطاء اللي احنا نعملوها، سواء باش يعمل معناتها ياخو اون انسبيراسيون من لي زاكتيفيتي هذيك. وفما حاجه نحبوا ديما احنا ناكدوا عليها في الايتوينينغ، راهم لي زاكتيفيتي ايتوينينغ، راهو ما نقولوش انا ما نوريش خدمتي، راهو الخدمه لازمها تكون بارتاجي، رانا نتعلموا من بعضنا اون سانسبير لي زان لي زوتر. فهمنا يعني على قد هذاك علاش يلزم تبدا الديسيميناسيون مش كان في اخر البروجي، راهي الديسيميناسيون معناتها والليفالواسيون تاع البروجي اللي هي فيها ان كريتير نتاع الديسيميناسيون باش يشوفك انت من وقتاش بديت تعمل في الديسيميناسيون، اسكو بديت تعمل فيها من الاول، اسكو بديت تعمل فيها من الاخر. دونك هو يلزم يلقى معناتها لي تراس نتاع انك مش في الاخر بركه بديت. دونك مش كيف لا نوت باش تاخذها ماهيش كيف، مش كيما اللي بدا في الاخر بالكل يعمل في الديسيميناسيون، مش كيما اللي بدا من الاول بالكل حتى يشي لاخر البروجي. دونك هذه هي الفكره اللي حبيت نعطيها، على خاطر نعرف اللي برشا قاعدين يخدموا في ايتوينينغ وما نراوش الخدمه نتاعهم سور لي ريزو سوسيو مالوغوزمون. دونك هذه حاجه نحبوا ناكدوا عليها، راهو قيمه من قيمه معناتها المشاريع في التوأمة الرقمية هي المشاركة. يعطيك الصحة هيفا. يعطيكم الصحة الناس الكل. بالحق أنا شفت بها الحصة اليوم على الآخر. جست هوني قبل معناتها احنا وصلنا للفام تاع الحصة هذه. دونك جست جي بارتاجي ان فورمولير في الشات بوكس يعيشكم سي سي بوسيبل باش ياخذ معناتها كيلكو سكوند من وقتكم. دونك هو لو ليان اهو ديجا انا حطيته في الشات بوكس، هو لو ليان il est partagé déjà. وي هيفا. قالوا ما يتحلش في الشات، قالوا في الشات اللي لو ليان انديسبونيبل، هل يتسكر ولا ما نعرفش؟ نو هو محلول عندي انا. ما نعرفش. هو خاطر بوتيتر لازمك تدخلوا بالكونت تربيه بوانتيان.
ما هوش ما موش مسكر، هو مازال محلول، دونك في بالي مازال محلول. انت دونك عندنا فاتن حامدي ومريم هما اللي حطوا كومنتير اليوم ما يتحلش. اي حطينا ما تحليش ايمان. و en attendant le lien فما كان لي بارتيسيبون اللي معانا كان فما عندهم اسئله ولا فما استفسارات المريم والهند معناتها اليزي معناتها فيل فري كيما نقولوا بالانجلي. تفضلوا كان تحبوا تسالوا اسئله سواء في الشات ولا تحب تحل ميكرو. قلت الفورمولير بارتاجيتو درا عاودوا ادخلوا دابا. هذا ابارامون اللي عطيته على الاول غلط. صحيح اللي الاولاني يتحل تو. انا عملت كوبي ناقصه. فوالا دونك نعاود نبارطاجي ليكران. باش تشوفوا لين. كما قلت لكم سامحني هيفا، دونك كما قلت لكم اللين هذا اللي ديجا بارطاجي في الايتونينغ تونيزي في لي جروب تاع لي بوال نتاعنا. دونك جوست هي استماره مش خاصه ماهيش خاصه اكهو بالفورماسيون هذه، مي خاصه باللي فورماسيون اللي حضرتوهم في الايتونينغ وفي العمل نتاعك في الايتونينغ. دونك ياخذ شويه من وقتكم، نستناوكم تعمروها سيل فو بلي. ان ميم طون كان فما دي كيسيون لمريم ولا الهندا ولا لينا، دونك مرحبا. Donc je vais arrêter l'enregistrement, Haïfa.